بعد كي تزيدوا له المرقه يولي لكم بزاف ما تقدروش تاكلوه، ديروا غير بشوية. دوك نحط عليه المرقه. شوفوا انا شحال راح ندير المرقه. ما قلت لكم ماشي كيما طعام اللي نديروه بالمرقه بالخضره ولا باللحم ولا هذاك، نحطو نسقيو غير شوية المرقه. هذا يحب بزاف المرقه ويجي بزاف بنين. انا شخصيا ما كنتش نعرفه بكري، هذا تعلمته في دار شيخي والحق عجبني بزاف ورجعت نطيبه. علمته لي عجوزتي الله يرحمها ويوسع عليها. نتمنى انكم تجربوه بهذه الطريقة اللي طيبتوا بها وتخلوا لي رايكم في التعليقات.